Salam alaikum, في هذه الفيديو غادي نصحح هذا l'exercice 2, soit UN la suite définie par le premier terme ديالها هو 5 sur 4 et 0 égale 5 sur 4 et pour tout n appartient à n, UN 10 n plus 1 égale 1 sur 4 UN 10 n plus 3 sur 4. Donc la suite elle est définie par une relation de récurrence UN plus 1, elle est donnée en fonction de UN10n. UN10n plus 1 égale f de UN10n, avec f, il y a la fonction définie par f de x égale 1 sur 4x plus 3 sur 4. 1 sur 4x plus 3 sur 4. إذا باش تحسب un terme de cette suite en utilisant de la relation de récurrence, c'est que le terme اللي قبل منه. Par exemple, إلا بغيتي تحسب E3, خصك U2 لأن E3 égale 1 sur 4 U2 plus 3 sur 4. إلا عوضتي هنا ب 2 N égale 2 غتلقى هاد l'égalité UN10 3 elle est en fonction de UN10 2. إذا باش تحسب U3 خصك تكون عارف la valeur ديال UN10 2. وباش تحسب U2 خصك تكون عارف la valeur ديال U1. U2 égale 1 sur 4 U1 plus 3 sur 4. و U1 يمكن لينا نحسبوها حيت عارفين U0. U1 égale 1 sur 4 U0 plus 3 sur 4. إذا غتحسب UN10 1. من بعد ما تحسب UN10 1 يمكن لك تحسب UN10 2. ومن بعد ما تحسب UN10 2 عاد غيمكن لك تحسب UN10 3. إذا كما تلاحظوا باش تحسب UN10 3 خصك UN10 2 وباش تحسب UN10 2 خصك UN10 1 و UN10 1 يمكن لنا نحسبوها انطلاقا من U0. نبداو دابا la première question. Montrer que pour tout n appartient à n, UN est supérieur ou égal à 1. طبعا هنا أول غيزونمون غادي نفكرو فيه هو لو غيزونمون باغ ريكورونس، لأن كما تلاحظوا كاينة اون غولاسيون entre UN plus 1 و UN. أول حاجة غنديرو ان غابيل سور لو غيزونمون باغ ريكورونس، لأن بزاف ديال التلاميذ ما تعرفوش يكتبوا لا بون ريداكسيون ديال هاد لو غيزونمون. Le raisonnement par récurrence تنستعملوه باش نمونطريو des assertions de ce type. Pour tout n appartient à n, P de n. P de n تتكون une propriété qui dépend de n. هنايا خصنا نبينو أن هاد la propriété est vérifiée pour tout n de l'ensemble n. هاد le raisonnement fait deux étapes. L'étape الأولى تنمونطريو فيها P de 0. وفي l'étape 2 تنمونطريو فيها أنه pour tout n appartient à n, P de n implique P de n plus 1. وباش تنمونطريو هاد l'assertion عندنا هنا pour tout n appartient à n. إذا أول حاجة غادي نفيكسيو لو n في l'ensemble n. دونك تنجيو تنكتبو soit n appartient à l'ensemble n. تنفترضو P de n. Supposons P de n. وخصنا نمونطريو P de n plus 1. بزاف ديال التلاميذ ما تيكتبوش soit n appartient à l'ensemble n وبزاف ديال التلاميذ ما تعرفوش يبينوا P de 0. نحاولوا نعالجوا هاد لي بروبليم عن طريق هاد لا كيستيون.
قلنا غادي نبينو par récurrence أنه pour tout n appartient à l'ensemble n u indice n كبار من واحد. إذا غادي نكتبو montrons par récurrence que pour tout n appartient à l'ensemble n, u indice n est supérieur ou égal à 1. P de n هنايا هي هادي، هي u indice n كبار من واحد. هادي هي لا بروبريتي P de n. نبداو بليطاب 1. المطلوب في ليطاب 1 كما قلنا هو نبينو P de 0. P de 0 هنا غادي نعوضو هنا ب0. P de 0 هي هاد لاسيرسيون u0 كبار من واحد. إذا في ليطاب 1 المطلوب هو نبينو أن u de 0 كبار من واحد. عندنا لا فالور ديال u0 هي 5 sur 4 و 5 sur 4 راه كبار من واحد. إذا شنو غادي نكتبو؟ قلنا u0 égale 5 sur 4 et 5 sur 4 كبار من واحد. علاش 5 sur 4 كبار من واحد؟ لأن 5 كبار من 4 car 5 est supérieur ou égal 4. البسط كبار من المقام وبجوج بيهم بوزيتيف. إذا هاد لو نومبر il est supérieur ou égal 1. donc u0 هادي هي u0 كبار من واحد. دونك احنا بينا P de 0. ننتقلو دابا ليطاب 2. أول حاجة في ليطاب 2 هي نفيكسيو n في l'ensemble n. soit n appartient à l'ensemble n. موراها غادي نسيبوزيو P de n. supposons que P de n هي u indice n كبار من واحد. supposons que u indice n كبار من واحد. المطلوب هو نبينو أن u indice n plus 1 est supérieur ou égal 1. دونك خصنا نبينو هاد u indice n plus 1. وباش نبينو هاد u indice n plus 1 غادي نستعملو هاد لا غولاسيون دو ريكورونس باش نوصل ل u indice n plus 1. أنا عندي هنا u indice n كبار من واحد، غادي نضرب في 1 sur 4 ونزيد 3 sur 4. إذا غادي نكتب دونك من هادي غادي نستنتج، غادي نضرب في 1 sur 4. 1 sur 4 u indice n كبار من 1 sur 4 في واحد هي 1 sur 4. دونك غادي نزيد دابا 3 على 4. 1 على 4 u indice n زائد 3 على 4 كبار من 1 على 4 زائد 3 على 4. دونك هذه هي u indice n plus 1. u indice n plus 1 كبار من 1 زائد 3 هي 4 و 4 على 4 هي 1. دونك احنا بينا P de n plus 1. وبما أننا في الأول كتبنا montrons par récurrence que pour tout n appartient à n u indice n كبار من واحد، فلا داعي باش نكتبو la conclusion اللي هي d'après le raisonnement par récurrence on déduit que pour tout n appartient à n u indice n كبار من واحد، حيت l'objectif راحنا حددناه في الأول. ننتقلو دابا la question 1b. étudier la monotonie de la suite u indice n. نفيكسيو n في l'ensemble n soit n appartient à l'ensemble n ونحسبو la différence u indice n plus 1 moins u indice n ونشوفو شنو غتعطينا. on a u indice n plus 1 moins u indice n. u indice n plus 1 تتساوي 1 على 4 u indice n زائد 3 على 4.
واحد على 4 يو ان ديس ان زائد 3 على 4 ناقص يو ان ديس ان إيكال 3 على 4 واحد على 4 يو ان ديس ان ناقص واحد يو ان هي إلا عملنا بيو ان ديس ان واحد على 4 ناقص واحد في يو ان ديس ان واحد على 4 ناقص واحد هي ناقص 3 على 4 إذن ناقص 3 على 4 يو ان ديس ان نقدرو نعملو 3 على 4 3 على 4 في واحد ناقص يو ان ديس ان. طبعا حنا تنقلبو على لو سين ديال هاد لا ديفيرونس. ديجا بينا ان يو ان كبار من واحد إذا ناقص يو ان صغر من ناقص واحد. إلا زدنا واحد ناقص يو ان صغر من واحد ناقص واحد اللي هي زيرو. إذا هادي اي نيجاتيف دونك هادي اي نيجاتيف. إذا هاد لا ديفيرونس اي نيجاتيف دونك لا سويت est décroissante. Au niveau de la rédaction, غادي نكتبو اي كوم يو ان كبار من واحد دونك يو ان إلا جبناها لهاد الكوتي غتولي ناقص يو ان وهنا غيبقى لينا زيرو كبار من واحد ناقص يو ان. إذا واحد ناقص يو ان اي نيجاتيف دونك واحد ناقص يو ان اي انفيريور أو إيكال زيرو. وإلا ضربناه في 3 على 4 3 على 4 في واحد ناقص يو ان صغار من 3 على 4 في زيرو. 3 على 4 في زيرو هي زيرو. دونك إذا بينا أن هادي إي نيجاتيف دونك ولا دو la suite U est décroissante. La partie 2 de la question, la suite U est-elle convergente? Justifie. بينا أن la suite elle est décroissante وتلاحظوا أنها minorée par 1 وتنعرفوا أنه إذا كانت une suite décroissante et minorée alors elle converge. إذا بما أن هاد la suite elle est décroissante et minorée راها كبار من واحد alors la suite est convergente. يعني أن هاد la suite عندها une limite finie, une limite qui appartient à R. إذا غادي نكتبو et comme la suite U indice n est minorée, elle est minorée par 1, alors la suite U indice n est convergente. ننتقلوا دابا la question 2. Pour tout n appartient à l'ensemble n, on pose V indice n égale U indice n moins 1. Montrer que V indice n est géométrique. إذن خصنا نبينو أنه pour tout n appartient à n, V indice n plus 1 تتساوي واحد la constante fois V indice n. هاد la constante هي la raison ديال هاد la suite géométrique. Question 2a. On fixe n, soit n appartient à l'ensemble n. On a غادي نحسبو V indice n plus 1 ونحاولو نكتبو على شكل واحد لو نومبر فوا V indice n. V indice n plus 1 تتساوي U indice n plus 1 moins 1. U indice n plus 1
تتساوي 1/4 يو انديس ان زائد 3/4 ناقص 1. حنا كما تتلاحظوا بغينا في الآخر تبقى لينا غير في انديس ان، ما بغيناش هاد يو انديس ان. عندنا في انديس ان اون فونكسيون دو يو انديس ان، في انديس ان ايكال يو انديس ان ناقص 1. إذا نقدرو نجبدو يو انديس ان اون فونكسيون دو في انديس ان. الناقص 1 إلا جبناه لوطخ كوتي غتولي زائد 1. إذا يو انديس ان تتساوي 1 زائد في انديس ان، يعني في انديس ان زائد 1 إيكال. إذا هاد يو انديس ان غادي نعوضها بفي انديس ان زائد 1 باش تبقى ليا غير في انديس ان إيكال 1/4 في انديس ان زائد 1 زائد 3/4 ناقص 1 هي ناقص 1/4 إيكال 1/4 في انديس ان زائد 1/4 في 1 هي 1/4 ناقص 1/4. هادي مشات مع هادي، إذا إيكال 1/4 في انديس ان. إذا في انديس ان بلس ان تتساوي 1/4 في انديس ان. إذا لا suite في انديس ان est une suite géométrique de raisons 1/4. Donc نقدرو نجبدو في انديس ان en fonction de n. V indice n égale le premier terme, V indice 0, fois la raison, qui est 1/4, à la puissance n moins 0, qui est n. En général, le premier terme est V indice p. Alors pour tout n supérieur ou égal p, V indice n, c'est V indice p, fois la raison, c'est q, à la puissance n moins p. هنا لو بي هو 0. في انديس بي هي في انديس 0. لو بروميي تيرم هو في انديس 0 لأن هاد لا سويت إلي ديفيني بور توت ان ابارتيان ل ان. وأصغر إليمون في لونسومبل ان هو 0. إذا لو بروميي تيرم ديال هاد لا سويت هو في انديس 0. إذا احنا لقينا في انديس ان اون فونكسيون دو ان. إلا لقينا في انديس ان اون فونكسيون دو ان نقدرو نلقاو يو انديس ان اون فونكسيون دو ان، لأن يو انديس ان تتساوي في انديس ان زائد 1. وهذا هو l'objectif ديال la question de B. On déduire que pour tout n appartient à l'ensemble n, U indice n égale 1 زائد 1/4 la puissance n plus 1. أول حاجة نفيكسيو n في l'ensemble n, soit n appartient à l'ensemble n. On a نحسبو أولا V indice n en fonction de n. V indice n égale V indice 0 fois 1/4 à la puissance n. لأن V indice n est une suite géométrique de raisons 1/4. Le premier terme ديالها هو V indice 0 égale. دابا غادي نحسبو V indice 0. V indice 0 égale U indice 0 ناقص 1. U indice 0 moins 1 fois 1/4 à la puissance n. U indice 0 هي 5/4 égale 5/4 moins 1 fois 1/4 à la puissance n. 5/4 moins 1 هي 1/4. إذا 1/4 fois 1/4 à la puissance n. Donc U indice n اللي تتساوي V indice n زائد 1 égale
واحد على 4 في 1 على 4 على بويسونس n اللي هي 1 على 4 على بويسونس n بلس 1 زائد 1. نسبقو الواحد هو الأول حيت المطلوب هو نبينو 1 زائد 1 على 4 على بويسونس n بلس 1 1 زائد 1 على 4 على بويسونس n بلس 1. دابا غادي نحسبو لا ليميت دو لا سويت u indice n. Limite quand n tend vers plus l'infini ديال u indice n égale limite quand n tend vers plus l'infini ديال 1 زائد 1 على 4 على بويسونس n بلس 1. هنا تلاحظوا في ليكسبوزون كاينه n بلس 1 غادي نستعمل هادي نخلي في ليكسبوزون غير n 1 على 4 في 1 على 4 على بويسونس n باش نستعمل لا بروبريتي اللي شفنا في الدرس ليميت ديال a على بويسونس n إلا كان a appartient à l'intervalle moins 1 la limite ديال a على بويسونس n quand n tend vers plus l'infini هي 0. هنا عندنا 1 على 4 و 1 على 4 بيان سور راه صغر قطعا من 1 وكبار قطعا من موان 1. إذا لا ليميت ديال هادي سي 0. إذا لا ليميت ديال هادي سي 0. إذا لا ليميت ديال هاد لا سويت سي 1. إذا نديرو إيكال 1. نديرو لا جوستيفيكاسيون car limite quand n tend vers plus l'infini ديال 1 sur 4 à la puissance n égale 0 car 1 sur 4 appartient à l'intervalle ouvert moins 1 1. ننتقلوا دابا la question 3. Pour toute n appartient à n étoile, on pose S indice n égale U0 plus U1 plus حتى ل U indice n moins 1. قبل ما نبداو la question 3a نديرو un rappel. إلا عندنا une suite géométrique W indice n de raisons Q, alors هاد la somme W indice P زائد اللي ورا W indice P هو W indice P plus 1 بلس بقاو غاديين كومسا حتى نوصلو ل W indice n. هنا n bien sûr خصو يكون supérieur ou égal P. alors هاد la somme تيساوي W indice P fois 1 ناقص la raison ديال هاد la suite Q à la puissance le nombre des termes اللي كاينين في هاد la somme يعني n moins P plus 1 n moins P plus 1 sur 1 moins Q. ou bien sûr هنا la raison Q c'est تكون différent de 1 حيت كما تلاحظوا عندنا 1 ناقص Q في المقام. ولكن attention باش تطبق هاد لا بروبريتي خص لا سويت W indice n تكون géométrique de raison Q و Q خصو يكون différent de 1. نشوفوا دابا la question 3a. Montrer que pour toute n appartient à n étoile S indice n تتساوي هاد l'expression. أول حاجة بعدا غنفيكسيو n في l'ensemble n étoile حيت pour toute n appartient à n étoile خصنا نبينو هادي soit n appartient à n étoile on a نكتبو بعدا S indice n. S indice n تتساوي U indice 0 plus U indice 1 plus حتى ل U indice n plus 1. هنا attention ما نقدروش نخدمو بهاد لا بروبريتي ديريكتومون باش نحسبو هاد لا somme لأن لا suite U indice n n'est pas géométrique. لا suite اللي بينا أنها géométrique هي لا suite V indice n.
إذا الفكرة هنا هي غادي نبينو لي تيرم ديال لا سويت في انديس ان في هاد لا سوم. Regardez bien. U indice 0 هي 1 زائد في indice 0. 1 زائد في indice 0. U indice 1 هي 1 زائد في indice 1. غادي نبقاو غاديين كومسا حتى نوصلو ل U indice n moins 1 اللي هي 1 زائد في indice n moins 1. 1 زائد في indice n moins 1. ودابا غادي نجمع هاد لي 1 بوحدهم إيكال 1 زائد 1 زائد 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 حتى نوصلو لهاد لو 1. شحال عندنا من واحد هنا؟ هو لو نومبر ديال لي تيرم ديال هاد لا سوم. لو نومبر ديال لي تيرم ديال هاد لا سوم هو n موان 1 ناقص 0 زائد 1. n موان 1 ناقص 0 زائد 1 إيكال ناقص 1 زائد 1 هي 0. إذا إيكال n. إذا هنا عندنا n تيرم. plus V0 زائد V1 plus بقاو غاديين حتى نوصلو ل V indice n moins 1 إيكال هاد لا سوم تساوي n في واحد هي n لأن إلا كانوا عندنا غير 3 تيرم باغ إكزومبل غتكون 1 زائد 1 زائد 1 3 تيرم هي 3 في 1 هي 3. إلا عندنا 4 ديال لي تيرم هي 1 زائد 1 زائد 1 زائد 1 هي 4. اون جينيرال إلا عندنا n تيرم هاد لا سوم هو n بلوس. دابا غادي نحسبو هاد لا سوم. La suite V indice n est une suite géométrique de raison 1 sur 4. إذا يمكن لينا نستعملو هاد لا بروبريتي اللي تيلعب الدور ديال P هو 0 اللي تيلعب الدور ديال n هو n moins 1. إذا إيكال V0 fois 1 moins la raison هو 1 sur 4 à la puissance n moins 1 moins 0 n moins 1 moins 0 plus 1 اللي هي n à la puissance n sur 1 moins 1 sur 4 égale n plus V0 déjà حسبناها هي 1 على 4 fois 1 moins 1 sur 4 à la puissance n sur 1 moins 1 sur 4 هي 3 sur 4 égale n plus 1 sur 4 fois المقلوب ديال 3 على 4 هو 4 على 3 fois هادي 1 ناقص 1 على 4 على puissance n 4 مشات مع 4 إيكال n بلس 1 على 3 في 1 1 على 3 في ناقص 1 على 4 على puissance n هي ناقص 1 على 3 في 1 على 4 على puissance n. إذا Sn تساوي هاد ليكسبرسيون. دابا غادي نحسبو لا ليميت ديال Sn. لا ليميت ديال هاد لا سويت هي 0 لأن 1 على 4 أبارتيان لانترفال أوفير موان 1. إذا لا ليميت ديال هادي هي 0 والليميت ديال n plus 1 sur 3 quand n tend vers plus l'infini هي plus l'infini. Plus l'infini plus 0 هي plus l'infini. إذا لا ليميت سي plus l'infini. إذا غادي نكتبو الليميت ديال Sn إيكال ليميت ديال هادي إيكال plus l'infini car
ليميت ديال ان هي بليس لانفيني، و ليميت ديال ان سور 4 لا بويسونس ان هي 0. دونك بليس لانفيني بليس 0 سي بليس لانفيني. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.